Sur Radio Maghreb, vous écoutez tous les styles musicaux. Radio Maghreb, 1570 AM. Que de la bonne musique. Radio Maghreb, 1570 AM. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. مساء الخير، مساء النور على الجميع. اليوم 8 ديسمبر 2020 يجدد موعدكم مع مغرب كونسلتينغ كالعادة رايد من 7 ل 8 متاع الليل على راديو مغرب، صوتكم لا قبله لا بعده. مغرب كونسلتينغ اللي يجيكم كما قلت كل نهار 3 من 7 ل 8. معايا انا فريال بن حسين. انا سعيده جدا خاطرني مانيش وحدي، معايا كالعاده العويد سي ابراهيم اللي هو شكراً. يوتيوبر وانسينيور، سورتو يوتيوبر يهتم بامور الهجره اللي باش يهاجروا على قريب ولا اللي يوصلوا جديد. اهلا وسهلا ومرحبا بك سي ابراهيم. بارك الله فيك، شكرا جزيلا ومرحبا بالمستمعين والمستمعات الكرام. يعيشك. ندخلوا في صلب الموضوع وندخلوا في ليميغراسيون. قلنا اليوم عندنا لي بروغرام دو لا بروفانس نوفيل ايكوس، وكنا باش نحكيو على لي بروغرام ريغوليي. لك الكلمه، اعطينا عليهم اكثر فكره. اوكي. كيف كتعرفي البروفانس اللي غندويو عليها اليوم اي عندها 12 بروغرام. 12 حيت البروفانس كاملين يلاه جوج اللي عندهم برامج بزاف. كاينه نوفيل ايكوس اللي غندويو عليها اليوم ان شاء الله، اي وكاينه ساسكاتشيوان عندها 13. اوكي. وي البرامج هذه 12 ديالها فيها 7 ديال ريغوليي، جوج ديال لي جون دافير هي 9، اي بقاو 3 هما اللي كاينين في بروغرام بيلوت ديميغراسيون كندا اتلانتيك، باهي حيت فيهم 4. البروغرام درناه في الاول. صحيح. بروغرام بيلوت دو ليميغراسيون كندا اتلانتيك فيه 4: نوفو برانزويك، نوفيل ايكوس، إل برانس إدوار، اي اونفان تير نوف إلى براتور. بالنسبه البرامج ديال بي سي بي، لي بروغرام دي كانديدا دي بروفانس ديال لا نوفيل ايكوس، عندها كيف قلت لك عندها 7. عندها 7 زائد جوج ديال لي جون دافير. بس السبعه كلهم كيطلبوا سميتها كيطلبوا اوفر دومبلوا الا وحده. غنمشيو دقه دقه. باهي كاينه لي فولي اللي كاينين في هاد البروغرام هادو. كاين واحد البروغرام سميتو بريوريتي دو مارشي دو ترافاي اونتر اكسبريس، باهي priorité marché travail pour les médecins, la demande de la Nouvelle-Écosse entrée express, وي métier et profession en demande, اي l'expérience de la Nouvelle-Écosse, travailleurs qualifiés et الخراني وهو le volet ديال les médecins. راه كاينين 2 volets ديال les médecins. باهي اي الشرح ديالهم ما نعرفش. في اللونتري اكسبريس وحاجه اخرى. واحد ماشي في لونتري اكسبريس اكزاكتومون، واحد في لونتري اكسبريس كتسمى. حيت دابا كتعرفي كاع لي بروفانس كاملين كاينين بروغرامات ديالها هي كتصل معهم هما نيشان، وكاين واحد دي بروغرام اللي خاصك تكون في لونتري اكسبريس كيسميو بروغرام الينيي ا لونتري اكسبريس. كون ضروري يكون عندك ان بروفايل ان كود داكتيفاسيون. ما علينا، نبداو بالاولاني اللي هو بريوريتي دو مارشي دو ترافاي اونتر اكسبريس. وغنسمح راه ما غاديش نهضر على الديتاي. اكيد ديما نقولوا اللي يحبوا على ديتاي اكثر يمشيو لا سورس. غيمشيو لحاج جوجل وغادي يكتبوا اوفيس دو ليميغراسيون، حيت عندهم اوفيس أي. اوفيس دو ليميغراسيون دو لا نوفيل ايكوس، وغيلقاو الديتاي، غيلقاو دي جيد. كل جيد فيه 30 باج راه ما تقرا. جوست احنا هاكا نعطيوهم لمحه على الموضوع وهما يمشيو يشوفوا لي نضويو عليهم وما يمشيو في الطريق. فهمتي؟ نبداو بالاولاني بريوريتي دو مارشي دو ترافاي اونتر اكسبريس. هذا موجه ل3 ديال اللي كاينين في اونتر اكسبريس هضرنا عليهم ما غندويش عليهم دابا، اللي هما بروغرام فيدرال ترافايور كاليفيي، بروغرام فيدرال دي ترافايور دو ميتي سبيسياليزي، و سي او سي اللي هي لا كاتيجوري دو ليكسبيريونس كنديان. ما غندويش عليها حيت دوينا عليها، رجعوا الاخوان حكينا عليها حكينا عليها بديتاي، ما فما حتى مشكله. صافي نهضروا دابا على الثانيه. البرنامج الثاني وهو دوموند دو لا نوفيل ايكوس اونتري اكسبريس كاتيجوري ا. كانوا فيه جوج ديال لي كاتيجوري. كاتيجوري ا معناها عندك اوفر دومبلوا، وكاتيجوري بي معناها ما عندكش اوفر دومبلوا ولكن عندك une expérience dans un métier ou bien une profession grandement demandée. Ça dit non, il est fermé pour le moment. Catégorie B مسكر حاليا غير موجود. نعم مسكر. بالنسبه للكاتيجوري بي الفيز للناس اللي عندهم اوتمون كاليفي. اشنو هما الشروط؟ خاصو يلقى اوفر دومبلوا، تكون عنده اوفر دومبلوا في النيفو دو كومبيتونس 0 ا
بي ما غنشرحش شنو هما 0 ا بي لان درنا شرحناهم قبل درناها وطولنا في هذه لو موند دو أي ترافاي وتكون مينيموم ديال لا دوري ديالها عام باهي تكون فيها لو ام تي باهي باش يتاكدوا على ان راه هاد لوفر دومبلوا ماشي فيه ان بريفيليج شي واحد وانما ما كاينش فيه ان ريزيدون بيرمانون ولا سيتوان كنديان اللي غادي يشد هذاك المنصب تماما وخاصو كاين واحد ليفالياسيون ان سكور ديال 67 على 100 باهي ليكسبيريونس خص تكون عنده عام في نفس الخدمه اللي جايب انت فيها لوفر ماشي انت كنتي خدار وجايب ليا اوفر دومبلوا ديال تريسيان فهمتيني خص تكون عندك نفس الدومين تماما سكولاريتي مينيموم ديبلوم ديتيود سكوندير باهي اللي ماريتيم ساكن مساهلين فهمتي لي دابا تشوفي لي لون مساهلين عند الصقعه اللي عندنا هنا بالنسبه لي لونغ مينيموم 7 حيت 0 ا بي اوكي مينيموم 7 وعاد كاين لي بروف دو فون ماني قداش هما دوك ما طوال هذاك اللي فيهم مثلا الا كان واحد بوحدو عنده 12960 الا كانوا جوج 16135 عرفتي راه معروفين الناس ما يسالش يمشيو لا سورس هاك عطيناهم لمحه احنا نمشيو لا سورس يبون سو رونسيني نربحوا من الوقت باش نعطيهم بلوز انفورماسيون نخليهم لو طون باش يديروا لا كيسيون ديالهم يعطيك الصح البرنامج الثالث لي ترافايور كاليفيي نو اليني على لونتري اكسبريس ماشي ضروري تكون عندك بروفيل ديال لونتري اكسبريس حيت البروفيل فاش كينفع ملي كيعطوك هما يا اما هما غادي يعطوك سيرتيفيكا دو ديزينياسيون كتمشي تحل بها بروفايل يا اما كيكون عندك بروفايل كتمشي عندهم كيعطوك سيرتيفيكا ديال ديزينياسيون كيدخلوا هما كيحطوها لك في البروفايل ديك باش كيميزاجور الى اخره دونك التالت ترافايور كاليفيي فيه 4 ديال لي كومبيتونس 0 ا بي 0 ا بي و سي و دي اوكي 0 ا بي سي دي دي راكي عارفه دي غير اللي كيمسح الطبالي راه محسوبه على الدي اوكي تكون فيها عام لا بروفونس هضرنا على ديك المره الا عقلتي ديال التيرنو فيلا بغادو كيطلبوا عامين صحيح حيت الناس ما كيطولوش كيديروها غير بون ويمشيو شتي هاد سي و دي شحال هادي ما كانوش كيديرهم لي لونغ كيقولوا بلاش دابا ولا كيقولوا لهم واخا تكون لونغ ماتيرنيل ديالك كدير فيها لونغ ما علينا كيطلبوا فيهم غير 4 مش برشا 0 ا بي 5 مقادين خوت لاج مزيان لاج 21 حتى 55 هادي اللي ماريتيم مسهلين باغيين يعمروا فهمتيني اخويا ساتوري بالنسبه قلت لي لونغ 0 ا بي مينيموم 5 والسي و دي مينيموم 4 اوكي واضح بروف دو فون وفو ديمونطري لانتونسيون انك غتعيش تما ندوزو البرنامج الرابع هذا زوين اللي عنده جوج لي ليميتي خاص بجوج ليميتي اللي هما 34 13 بريبوزيون بينيفيسيير ولا ايد سوانيون و 75 11 شوفور ديالاش كاميو اوكي بوالور معناه اي بوالور فوالا فهمتك كاين اللي كيسميوه كاميونور دو بوالور كاين اللي كيسميوه كاميونور دو لونغ ديستانس دو لونغ تراجي اني المهم مطلوبين شد كاميو شي ساسكاتشوا غنوصلوا لها كتقول لك الا كتقول لك ما عندكش بيرمي اجي عندي دوز بيرمي واجي تخدم اجي تدفع الوراق ديالك فهمتي كاين خصاص كبير لان ما تنساش راه 80% ديال الاكسبورتاسيون ديال كندا راه كتمشي للميريكان يعني قراب صحيح قلنا كيتسمى هذا البروغرام لو فولي ميتيي اي بروفيسيون اون دوموند فيهم جوج 34 13 بريبوزيون بينيفيسيير اد سوانيون الى اخره سميتهم بكري و 75 11 لي شوفور الشروط ديالو خصك عندك اوفر دومبلو وراه كيلقاو الخدمه واش كاين حنا كنمشيو برا ونجيبوهم عاد ما يلقاوش هنايا راه الفينيون اللي باغي يقلب واللي ما غيلقاش بقى يدور هنا بحال قدره ربي بقى يدور بحال نحولو زينه ونحول هادشي اللي كاين لاج 21 55 مزيانه خيره تكون عندك اكسبيريونس ديال عام سور 5 عام كيف مسهله مينيموم ثاني في سكولاريتي هي 2 اس ديبلوم ديال سكوندير مينيموم تكون عندك بكالوريا تكون عندك الداك المينيموم هذاك باهي اكزاكتومون وخاص يكون اللي غيخدمك حيت هادشي راه كاين وظيفه قوالب اللي غيخدمك يكون اون اكتيفيتي عامين لومبلويور داكور ندوزو برنامج اخر برنامج الخامس كيسمى بحال شكل دابا كيبيك دايره لو بيك
programme d'expérience québécoise. اي ديك النهار شفنا في لونتاريو لو بي او بروغرام ديكسبيريونس اونتاريان، هادو حتى هما دايرين بروغرام ديكسبيريونس ديال لا نوفيل ايكوس. ما كيطلبوش اوفر دومبلوا، اوكي ما كيطلبوش اوفر دومبلوا. اي حاجه مزيانه به. لاج 21 55 كيطلبوا تكون عندك عام سيغ 3 زون ديال ليكسبيريونس، كاتيجوري 0 ا بي، مينيموم ديبلوم ديت سكوندير. بالنسبه لا لونغ كيطلبوا 7 مينيموم 7 مينيمم 7. 0 ا، اي وكيطلبوا 5 في تمشي البي. وتطيح معناها. في البي اكزاكتومون بي. حسب بحال لونتري اكسبريس. ميتي سبيسياليزي اش كيطلبوا لهم؟ 5 في الاورال و4 في ليكري، في الكري. اي فهمتي؟ فوالا هي هذيك 5 في الاورال و4 في ليكري. اي سميتها البرنامج السادس ما قبل ما قبل الاخير. ما قبل الاخير. اي priorité du marché du travail pour les médecins. اوكي اي الميكرو خاطر باش الناس تسمعنا سي ابراهيم. اوكي واخا سيدي ماشي مشكل، حيت درتو قدامي ما غيبقى يبان ليا والو. اوكي ميسيلش يلا. دونك كاينه priorité du marché du travail pour les médecins. لي ميدسان. اي اونتري اكسبريس هذا أي. اليني مع لونتري اكسبريس. فهمت. البرنامج الاخراني ديال لي ميدسان ني با اليني على لونتري اكسبريس. اش هما الشروط ديالو؟ شنو الشروط؟ الشروط ديالو هو انك خاصك تلقى كونطرا دو ترافاي مع وحده من جوج، يا اما اورغانيزم ديال الدوله كيتسمى لا ريجي دو سونتي دو لا نوفيل ايكوس، اها او مع واحد سونتر اوسبيتالي معروف بناه ايزاك ويلتون كيلام. بي. هذا ملياردير اصله ايرلندي لاباس عليه وكي بنى سبيطارات وما عنده زهر. عرفتي فين مات؟ مات في الكيبيك، كان كيصيد والله العظيم قراو عليه، كان كيصيد لابيش ومات. الله اعلم باش لا حول ولا طاعت سكته قلبي الله اعلم. الله يرحمه. الله يرحمه، ولكن دار الخير. دار هذا السونتر اوسبيتالي سميتو ايزاك ويلتون كيلام. اي خاصك وحده فيهم تكون عندك كونطرا ديال عامين، بي. انجاجمون ديال عامين، عامين. بي. فهمتيني؟ وخاصك دير سميتها بارمي لي دوكيمون غادي تدفع ليفالواسيون. بيان سور. كتعرفي على ان في ليفالواسيون على حسب لونتر اكسبريس كيديرها لو سميتو لو كونساي السي ام سي، لو كونساي ميديكال كنديان. يا با سوسي لي ديتاي هذوما كل يزيدوا يشوفوهم هما. اكزاكتومون. حاجه اخرى بالنسبه لا لونغ الطبيب هذا راه خصو مينيموم 7. اكيد اوكي حاجه سهله هادو بالنسبه هما اهم للطبيب. الشروط. دونك خاصو كونطرا، وهذا الكونطرا خاصو تبارافا من عند الوزاره ديال الصحه. عرفتي شنو سميتها وزاره الصحه ديالهم؟ مينيستير، سمعي مزيان، مينيستير دو لا سونتي اي دو بيان اتر لو بونور. بيان اتر عندهم الحق. ماشي بعد وزاره الصحه اللي كتدخل في الصحه. اوكي دونك هادو تقريبا هما الشروط ديال لي ميدسان اللي عندهم مع لونتري اليني اونتري اكسبريس. كيبقى واحد نسيت مهم، واحد القضيه. شكون هما لي ميدسان؟ 3 ديال التخصصات. فهمتك. كاين لي سبيسياليست 31 12، اومني براتيسيان 31 نو سبيسياليست 31 11، اومني براتيسيان 31 12، وميدسان دو فامي 31 12. بي. كيبقى لو ديرني اللي هو فولي ميدسان ماشي اونتري اكسبريس، عادي معاهم هما نيشان نفس الشروط، غير الكونطرا خاصها تكون ما فيهاش عامين، وتكون سميتها مع لا ريجي دو لا سونتي فاليدي من عندها هي ومن عند هذاك السونتر كيتسمى ايزاك ويلتون كيلام هيلث سنتر. وخاصك التاشيره ديال لو كوليج دي ميدسان اي دي شيروجيان دو لا نوفيل ايكوس. هنا ما كاينش ليفالواسيون كومباراتيف، ليفالواسيون دي لو دي ايفالواسيون دي ديبلوم ديتود، لا خاصك تمشي عند كوليج ويعصروك بحال بصله مزيان، عاد يوافقوا على انك كيسنيو وكيعطيو واحد اوتوريزاسيون و ان كونفيرماسيون بان عندك لي كاليتي requises pour exercer le métier ديال ميدسان. هادو هما 7 ديال البرامج ريغوليي ديال نوفيل ايكوس. ومن بعد غنشوفوا احنا بعد شويه سي ابراهيم باش نشوفوا لي زونتربرونور. اما خلينا نمشيو نعملوا ترتيحه صغيره نسمعوا حاجه مزيانه وهنا راجعين ما تزابيوش. مرحبا.